عسلامة الناس الكل. اليوم باش نحكيو على لي تابلو ستاتيك. حكيت عليهم قبل، ارجعوا تفرجوا في الفيديو تابلو ستاتيك في الكور نتاع كودينغ بوتون سي بور لي ديبيوتون. دونك اليوم باش نحكيو عليهم بطريقة واحدة أخرى. تابلو ستاتيك هو تو سامبلومون داتا ستراكشر، طريقة لتخزين المعلومات، لكن الديمونسيون تاعها فيكس. إذا عندنا تابلو فيه ان إليمون، لي زانديس باش يكونوا من صفر ل ان موان 1. يعني إذا التابلو نتاعنا الديمونسيون تاعو 8، لي زانديس من صفر للسبعة. ديكلاراسيون تاع تابلو في سي بلس بلس، أول حاجة تعطيه لو تيب دي زيليمون اللي باش يكون في وسط التابلو، لهنا اللي هو اونتيي، اسم التابلو اللي هو لهنا تابلو، اونتر دو كروشي ديمونسيون تاعو لهنا 8، ومن بعد تعطيه لي زيليمون الكل اونتر اكولات. نحكيو توا على الكومبلكسيتي نتاع لي زوبيراسيون اللي نعملوهم على لي تابلو ستاتيك. بيان سور كانكم جدد ارجعوا تفرجوا في الفيديو اللي نحكي فيها على الكومبلكسيتي. دونك لي زوبيراسيون بوسيبل هما نعملو اكسي على ان اليمون في وسط التابلو اللي هو تو سامبلومون كيما كيف تعمل تاب دو 5 ولا تابلو دو 5 يعطيك ليليمون دانديس 5. دونك ارجعوا تفرجوا الفيديو تاع الكومبلكسيتي تعرفوا علاش او دو 1. الموديفيكاسيون على اليمون في تابلو il suffit باش تكتب له تاب دو لانديس دو ليليمون وتعطيه الفالور جديده. دونك لهنا باش يكرازي الفالور اللي في الانديس 5 اللي هي 40 بالفالور الجديده اللي هي 30. دونك او دو 1. والتلويج نتاع اليمون هو الكومبلكسيتي نتاعو او دو ان، على خاطرنا باش نعملو باركور نتاع لي زيليمون الكل من الانديس صفر حتى الانديس ان موان 1. دونك الكومبلكسيتي او دو ان. بالنسبه للانسيرسيون والتفسيخ نتاع دي زيليمون ما نجموش نحكيو عليهم في التابلو ستاتيك. هو فما طريقه باش نعملوها لكن ماهيش طريقه ديريكت وطريقه تري كومبليكي. دونك لانسيرسيون تاع اليمون، اذا عندك تابلو ديمونسيون تاعو 8 لازمك تصنع تابلو جديد الديمونسيون تاعو 9، ومن بعد تحط لي زيليمون الاولانيين الكل والاليمون الاخرين اللي تحب تزيدو تحطو في الانديس الثامن. دونك اذا تحب تزيد اليمون واحد اخر في الوسط لازمك تصنع تابلو دو ديمونسيون 10، تاخذ البارتي الاولانيه تحطها، البارتي اللي تحب تحطها في الانديس الجديد دوك لهنا 10 في الانديس الرابع تحطو غاديكا، ومن بعد تكمل لي زيليمون الاخرين الكل. دونك هذه الطريقه زاده معقده على الاخر، كل ما تحب تزيد اليمون لازم تكبر في التابلو. اذا نحبوا نفسخوا في تابلو ستاتيك فماش طريقه ديريكت، ولكن فما طرق كيما اللي كنا نعملوا فيها. باش نعمل تابلو ديمونسيون تاعو اقل وباش نمشي نحط لي زيليمون اللي نحب نخليهم وما نخلي وليليمون اللي نحب نفسخهم ما نزيدوش. دونك كيف اذا نحب نزيد نقص اليمون في وسط التابلو باش ناخذ لي زيليمون اللي قبلوا الكل نحطهم، هو باش نباسيه مانيش باش نزيدو، ومن بعد نزيد لي زيليمون الاخرانيين كيما هنا نحب نفسخ ليليمون دانديس 4. دونك ديبلاسيت لي زيليمون 5 وحطيتهم في ال 5 في ال 4 وال 5. معقده على الاخر الحكايه، ما فيهاش اكسي ديريكت. دونك لهنا حبيت نقول لكم وقتاش لازم تستعملوا لي تابلو ستاتيك. اذا من الاول تعرف الديمونسيون فيكس نتاعك في الاكزامبل تاع لي بروبليم دي بي اللي خدمناهم الكل، ديما تشوفوا اللي ديكلاراسيون تاع الماتريس ولا التابلو دي بي نتاعنا نعرفوا من الاول شنو هما لي زانديس اللي باش نخلطوا لهم وديمونسيون تاعو فيكس من الاول. دونك لي دي بي من لي بروبليم اللي نستعملوا فيهم برشا لي تابلو ستاتيك. كيف نستحقوا ان نعملوا اديسيون ولا نبدلوا في لي فالور نتاعنا. دونك كل ما نحسبوا الفالور باش نبدلوها من موان 1 للفالور جديده. دونك لهنا نجمو نعملو ايديت والاكسي ديريكت. مثلا حاجتنا باش ريتورنيو دي بي دو ان توتال اوتوماتيكمون نعملو اكسي ديريكت والكومبلكسيتي نتاعها او دو 1. وقتاش تو ما نجموش نستعملو لي تابلو ستاتيك؟ اذا من الاول عارف اللي ما عنديش فكره الديمونسيون تاع التابلو نتاعي قداش. دونك لهنا ما نجمش نستعمل تابلو ستاتيك وانا مش عارف الديمونسيون تاعي. اذا نحب نعمل برشا ديزينسيرت في وسط التابلو ولا في الاخر ولا في الاول، راهو التابلو ستاتيك ماهوش شوا باهي. واذا نحب نفسخ دي زيليمون كيف التابلو ستاتيك ماهوش شوا باهي. دونك لهنا في الكور هذايا باش نستحقوا لي تابلو ديناميك. اش معناها تابلو ديناميك؟ معناها لونغور نتاعو ماهيش فيكس من الاول ونجم نعمل عليه دي زوبيراسيون تاع اجو سوبريسيون في كل وقت. دونك في الكور هذايا باش نحكيكم على لي كلاس نتاع البيبليوتيك ستاندارد تاع سي بلس بلس اللي هما الفيكتور، الليست، الكيو، ستاك، السيت، الماب وبرشا دي كونتينر نتاع داتا وحدين اخرين. علاش بديت بالاس تي دي؟ على خاطرهم حاضرين امبليمونتي. دونك كان نتوما عندكم دي بروبليم قاعدين تخدموا فيهم نسهل لكم. وبعد نعمل بالعكس باش نرجع بيكم
للسورس نتاع كيفاش تو مانيبيول لي بوينتور، وتخدم انت اللينكد ليست نتاعك، وتخدم لينك الليست شيني سيركولير والليست شيني وليست دوبلومون شيني، باش نرجع بكم البا نيفو لوتا كيفاش اون مانيبيول لي بوينتور ونحنا نصنعوا داتا ستراكشر نتاعنا. ولهنا باش نقارن لكم الليست والفيكتور شنو الفرق ما بيناتهم، امور كومبلكسيتي. ومن بعد نوريكم كيفاش الكيو اللي استعملناها في الاس تي دي اللي هي كلاس حاضره، نوريكم كيفاش نجمو اون بو لامبليمونتي نحنا باللي بوينتور وبالليست شانل كيف كيف بالنسبه للستاك.